السلام عليكم الاخوان ديالي، تحياتي لكم. ها انا الاخوان، هذاك اللي قال لي الجلاب كيلبسوها جباله، ها انا جبلي ولابس الجلاب، كنسخن بها العظيم ديالي، وها انا كندور في تطوان في وسط المدينه، مني من خوتي ما كيتشوف فيا حتى واحد اللي باش يقولوا الجلاب كيلبسوا جباله. ما بالعكس، وعاد الجلاب هادي خاصك 700 درهم باش تلبسها. ثلاثة الحطات اللي لابس انت، اللي قلتي لي، اللي قال لي الجلاب كيلبسوا جباله، ما نقدرش انا نعممش، ماشي كلشي، فهمتوني؟ اللي قال لي الجلاب كيلبسوا جباله. ها انا كندور دابا في تطوان، وتبعوا الفيديو وتشوفوني في وسط تطوان كندور مع راسي، ما كاينش كاع المشكل.